الكريم، أترككم الآن مع الشعر والشعراء متمنيا للجميع الاستمتاع بهذه الأمسية، والسلام عليكم. من لا يعز أخيه ويقدر أخيه يندم إلى بانت صواديفه الأيام، ما ينتعوض لخ لو فيه ما فيه، حطه ذراع لك والأيام قدام، تلفي عليك وجيه وتغادر وجيه، وخيك طول العمر يبقى لك أحزم. أنا بخير وسلام وعافية دامك معي بالحال، وأنا ما تسرني حالي إذا ما سرتك حالك. إذا القصيدة اللي كتبتها في حلاها ما يجي من وصفها أخمص قدمها، بنت عز في حلاها لي تباها، كل حسن جاء له ربي سهمها. تمنيتك وجابك حظي الطيب يا ذاك النور، افزم مني ودثرني وخذني لا تبقيني، تعال اقرأ على قلب الفلق والزلزله والطور، انا متأمل ان تسلم على كفك شياطيني. عيا شعرك اللي علم الليل الظلام، يا مبسم مهما اشوفه ما اشبعه، ما اتبع المكفي ولو عالي مقام، إلا أنت من بد المخاليق أتبعه. حضورنا الكريم، طبعاً مستمرين مع هذه الأمسية وهذه القصائد الجميلة اللي أبدع من خلالها شعرائنا. علموني خبروني وش بقى من رعمسيس، يوم ربي قد كشف أرض ولا كانت تداس. حاولت أحب غيرك علشان أبنساك، لقيت غيرك بالغلا ما كفاني، وحاولت أنسى كل شيء فيه ذكراك، لقيت اسمك ما يفارق لساني.